أهلا بكم أعزائي متابعي المشاهدين. بعد وفاة زوج الفنانة نور، اسم يوسف أنطاقي يتصدر محركات البحث. تصدر اسم يوسف أنطاقي زوج الفنانة اللبنانية نور محركات البحث بعد إعلان وفاته إثر صراع طويل مع المرض، مما أثار التساؤلات حول حياته الشخصية والمهنية وعلاقته بالفنانة اللبنانية التي حرصت طوال سنوات زواجهما على حماية حياتهما العائلية. ولم يكن شهر فبراير 2026 عاديا على الوسط الفني العربي، بل استكملوا أول أيام من شهر مارس 2026 ليشهد رحيل عدد من المقربين لنجوم الفن في سلسلة من الفواجع التي أعادت تسليط الضوء على الجانب الإنساني للمشاهير بعيدا عن أضواء الشهرة. وانعكست هذه الخسائر في موجة واسعة من التعاطف على منصات التواصل الاجتماعي، سواء من الجمهور أو زملاء المهنة، وكان آخرها وفاة يوسف أنطاقي زوج الفنانة اللبنانية نور. وأعلن شقيقة بول أنطاقي الوفاة عبر حسابه الرسمي على الفيسبوك قائلا: ببالغ الحزن والأسى ننعى إليكم وفاة فاقدنا جو، ويقام العزاء في كنيسة القديس كيرلس في قرب هليوبلس ظهر يوم الخميس الموافق 5 مارس. ومن المقرر أن تقام مراسم العزاء يوم الخميس الساعة 7:30 مساء في الكنيسة نفسها. يوسف أنطاقي رجل أعمال سوري عرف بابتعاده عن الإعلام رغم ارتباطه بالفنانة نور اللبنانية، وتميز بالحفاظ على خصوصيته وحياة عائلية هادئة بعيدا عن صخب الوسط الفني. تزوج نور عام 2008 وأنجب طفلين ليوناردو وليديا، محافظين على حياتهما بعيدا عن التداول الإعلامي. وفي لقاءات سابقة أكدت نور أن علاقتهما قائمة على البساطة والعفوية، مشيرة أن السنة الأولى من الزواج شهدت بعض التحديات، ولكنها تحولت لاحقا إلى حياة مستقرة وهادئة. وتعود بدايات تعرفهما إلى لقاء بسيط لشرب القهوة استمر لساعتين تلا سفر قبل أن يتم الإعلان عن الخطوبة والزواج بعد نحو 8 أشهر. وفي 25 فبراير أعلن المخرج محمد سامي عبر حسابه في الفيسبوك وفاة والد زوجته مي عمر وسط رسائل دعم واسعة من زملائها في الوسط الفني. وجاء الإعلان بالتزامن مع عرض الحلقة السابعة من مسلسل الست موناليزا الذي تؤدي فيه مي عمر دور البطولة. وشهدت الحلقة مشهد وفاة والد الشخصية إثر أزمة قلبية بعد مواجهة محتدمة مع طليق ابنته والدتها، مما أضاف بعدا دراميا مؤثرا على الأحداث. وفي 24 فبراير فُجع الوسط الفني بوفاة إسلام رضا شقيق الفنانة زينة، وفقًا لما أعلنه شقيقة حمادة رضا عبر إنستجرام. وأقيمت صلاة الجنازة وسط أجواء من الحزن بين أفراد العائلة والمقربين، فيما لم تعلن الأسباب رسميًا، مما دفع الجمهور إلى دعوة الجميع لاحترام خصوصية الأسرة في هذه المرحلة الحساسة. من فضلك لا تنسى الاشتراك في القناة، تفعيل الجرس على وضع الكل، وعمل لايك ليصلك دائما وأبدا كل جديد من القناة. شكرا لكم.